منذ ويا سبحانك اللهم وبحمدك أتبارك ولا إله داود. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تعود قل ولو الله الصمد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.